الفيديو دزوه لكل طلاب الثالث متوسط، لان جبنا لكم خمس شغلات لازم تعرفوها قبل بداية الدوام عن هذا الصف. تعالوا يعني. اولا، الثالث متوسط سهل مو صعب، واللي يقول لك صعب هذا كذاب، بس لازم تحضر يومي وتسوي جدول من اول السنة. ثانيا، لازم تقرر انت راح تعتمد على الخصوصي لو على اليوتيوب، لان اذا طبقتهن اثنيناتهن الامور راح تتخربط عليك. ثالثا، لا تجيب درجات ضعيفة من بداية السنة وتقول يلا اهم شيء الوزاري، لان الشهريات هي اللي ترفع من مستواك وتحدد اذا راح تدخل وزاري او لا، وتخليك تسيطر بالنهاية. رابعا، حول استخدامك بالموبايل من اللعب مثل بوبجي وروبلوكس الى مواقع مهمة وتفيدك كمعلومات، مثلا احنا تابعنا لان حنعطيك هواي معلومات. خامسا، قرر وين تقرا، على الكتاب لو تقرا على ملازم، وشرط الملازم لازم تكون نموذجيه وما بيها نقص ومال النسخة الجديدة اللي هي دفعة 26، على مود لا تجيك معلومات قديمة محذوفة من الكتاب او اشياء اصلا ما موجودة بالكتاب الجديد. وبس ها هي، لا تنسون تتابعونا وانضموا هنا لقناة team سكاتشا بالتليجرام، لان راح ننزل لكم كل النصائح اللي تحتاجوها من بداية السنة للنهاية، واي سؤال عندكم اكتبوا لنا اياه بالتعليقات، وان شاء الله كل التوفيق.